وشكون فينا اللي ما كتعجبوش حلوة الريشبوند؟ الناس اللي ما عندهمش الوقت يصوبوا حلوة الريشبوند صوبوا هاد الكيكه هادي، راها بحالها بحال حلوة الريشبوند، راه ما يمكنش كي كتجي في المذاق، رائعة رائعة. اول حاجة غنحتاجوها في المقادير جوج بيضات، كاس لاروب ديال سنيده، كاس لاروب ديال الحليب، كاس لاروب ديال الزيت، غنحتاج واحد vanille، غنحتاجو معلقه كبيرة ديال مربى المشماش، نص كاس ديال المزهر، غنحتاجو واحد ياغورت باي نكهة. كنطحنوا كلشي في ال mixeur وكنديروا جوج كيسان ديال الدقيق، كنضيفوا معلقه كبيرة ديال المايزينا، وكنضيفوا جوج خمارات. ال moule كندهنوه وكنرشوه بالكوك. كنديروا الكيك ديالنا في الفران، ملي كطيب كنحيدوها من ال moule. الكريمة غنحتاجو فيها ديال عصير البرتقال، الا كان ديال المشماش غيكون احسن. غنحتاجو القطرات من الماء زهر، جوج معالق كبار ديال المايزينا، جوج معالق كبار ديال المربى. كنديروا الكريمة ديالنا طيب، منين توجد كنديروها في الكيك ديالنا، والباقي كندهنوا به الجناب ديال الكيك وكنزوقوا بالكوك. راه كتجي المذاق ما يمكنش ما يمكنش. شحال عجبتني انا هاد الكيكه هادي.